قوة جابر الموتك نصبناه، وبشرك خلصوها اليوم سبعة يا اخوي. يا القضيت انا، يا القضيت، يا القضيت عمرك نص وياي، انا يا القضيت، يا القضيت عمرك نص وياي. اي خويا بالمستشفى ناشد عني ما جاي، اخوة بالمستشفى ناشد عني ما جاي، اخوة من العمارة جيت مسابق الريح. اي والله كان عندنا مهرجان بالله الكريم، قالوا الاخوة بات، قلت لهم والله قلبه حاس. اخويا من العمارة جيت مسابق الريح، من الاول كون حاضر شدتك هاي. اخويا وحش المقبرة وانت ترف حيل، عزيز روحي والله. انا وحشي وحشي وحشي، انا وحش المقبرة وانت ترف حيل، ما ترحم تربي يندفن يا اخوي. اخوي ابو رقية بناتك، والله موقف هذا عجبني بالله الكريم. انا بناتك شيبا روس يدفنون، انا بناتك شيبا روس يدفنون. انا اقعد يصيح انا بيت تدري نخاف بالليل، انا بالليل كون صيار تابوتك بعد له، انا بعد لا بعد لا بعد لا، ولا تنشال خوي على انا، ولا تعلم ذات وتكرت بيك القبور. انا كم مرة صحت لارجوك نزلة نزلة، جاوب للسأل ويقول ودعي، وعلى ترى فراق الاخ للاخ وجعي. انا اقول جادر الموتك نصبنا يا اخوي، انا اقول.